بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا بصدق المعجزات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. قصة حكاها لنا القرآن في الجزء 21. ما هي هذه القصة؟ وماذا حدث في ثناياها وتفاصيلها؟ ما هي مقاصدها؟ سنتعرف أعزائي المشاهدين على كل ذلك بإذن الله، لكن بعد الفاصل. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. من أخطر المعارك التي واجهها النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام غزوة الأحزاب أو الخندق. سميت بالأحزاب لأن القبائل ومعهم اليهود اجتمعوا في جيش واحد يريدون أن يقاتلوا النبي صلى الله عليه وسلم وينهوا هذه الدعوة المباركة، الدعوة المحمدية. وسبب هذا الاجتماع أن يهود بني النضير نقضوا الميثاق مع الرسول صلى الله عليه وسلم، فحاصرهم النبي وقاتلهم صلوات ربي وسلامه عليه، فألبوا القبائل حول النبي صلى الله عليه وسلم واجتمعوا هذا الاجتماع. وحينما علم بني قريظة بهذا الاجتماع نقضوا الميثاق مع الرسول صلى الله عليه وسلم في خيانة يهودية جديدة. النبي صلى الله عليه وسلم يعلم بهذا الخبر فيجتمع مع صحابته الكرام ويستشيرهم، فأشار إليه الصحابي الجليل سلمان الفارسي لخبرته ودرايته بهذه الأمور وبهذه المعارك بأن يحفر النبي صلى الله عليه وسلم حول المدينة خندقا للدفاع عن المدينة وأهلها. حفر الخندق كما أشار سلمان الفارسي رضي الله عنه، فأتى كفار قريش منها هنا، وأتوا اليهود منها هنا، وأتوا قبائل العرب المشركة منها هنا، والمنافقون منها هنا، كلهم يريدون قصد المدينة، مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. فتفاجؤوا حينما وصلوا إلى المدينة إذا بهذا الخندق الذي يحيط بالمدينة. لم يتوقعوا أنهم يرون هذا الخندق الذي لا يستطيعون أن يعبروا به إلى المدينة. فماذا فعلوا؟ حاصروا النبي صلى الله عليه وسلم وحاصروا الصحابة حتى بلغ هذا الحصار قرابة 3 أسابيع، والنبي صلى الله عليه وسلم والصحب الكريم في كرب شديد بلغ بهم من الجوع مبلغ، من العطش مبلغ، من الإنهاك، من التعب. لا أحد يستطيع أن يخرج بر المدينة، ولا أحد يستطيع أن يدخل إلى المدينة ومعه الزاد أو الطعام، فحوصر بأبي هو وأمي واشتد عليهم البلاء. الأعظم من هذا أن بني قريظة نقضت في هذا الوقت
العهد كما نقضت بني النضير، فاشتد ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم والصحب الكريم. ما هي إلا لحظات في هذا البلاء، ولكنهم كانوا واثقين بالله عز وجل، كانوا يسألون الله ويدعون ربهم تبارك وتعالى أن يفرج عنهم وأن ينصرهم. فما هي إلا أيام حتى أتت ريح فاقتلعت خيام اليهود واقتلعت خيام المشركين ودمرتهم عن بكرة أبيهم. فلما انتهت المعركة وانتهى هذا الحصار، النبي صلى الله عليه وسلم يقتص من بني قريظة بأمر الله عز وجل، ثم بما أمر به سعد بن معاذ. وبفضل من الله بعد غزوة الأحزاب لم يبقى لليهود مكانا في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حياكم الله يا شباب. اليوم نقف مع الجزء 21 وغزوة الأحزاب. مغازي القصة هذه سبحان الله، والله يبغى لنا برنامج كامل بس لغزوة الأحزاب عشان نخلص المغازي اللي موجودة فيها، ممكن ما نخلصها. لكن خذ اسمها، اسم المعركة الأحزاب. لماذا سميت الأحزاب؟ سميت الأحزاب لأن الكفار بجميع مللهم تحزبوا واجتمعوا من أجل قتال الرسول صلى الله عليه وسلم وإنهاء الدعوة المحمدية ودين الإسلام. كفار قريش واليهود والمنافقين وقبائل العرب كلها اجتمعت من أجل قتال النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يدل على أن الكفر ملة واحدة وأعداؤهم مع هذا الدين. والله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن الكريم وقال بعضهم أولياء بعض. والله هذا الأمر تراها الآن حاضر وواقع في وقتنا الحالي. صحيح. تجد الكفار اجتمعوا على قتال أهل السنة والجماعة في كل مكان. الهندوس، اليهود، النصارى، المشركين، غيرهم اجتمعوا واتحدوا على محاربة أهل السنة والجماعة في جميع أنحاء العالم. وبعدين لاحظ شغلة الآن، حتى هذه الحرب سواء كانت الإعلامية ولا الاجتماعية ولا التربوية أيا كان نوعها أو حتى البشرية، الآن تتكالب عليكم الأمم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. لكن وين المغزى الآن اللي نستفيده من غزوة الأحزاب في قضية الآن لو اجتمعت عليك كل هالطوائف وكل هالملل والنحل، شو تسوي أمام هذا المد؟ هل تستسلم ولا تقاوم؟ سبحان الله. الله عز وجل يقول عن أهل الإيمان: ولما رأى المؤمنون الأحزاب، وجدوا هؤلاء المشركين وهؤلاء يعني اليهود وهؤلاء من العرب قد تكالبوا على النبي صلى الله عليه وسلم. الصحابة ينظرون. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. الله أكبر. وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ثقة بالله. الله أكبر. الله هذا اللي نحتاجه. ثبات. أما أهل النفاق نسأل الله العافية والسلام، الله عز وجل يقول: إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. نسأل الله العافية والسلام. نستفيد من المغازي ابتلاء المؤمن. الله عز وجل يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن المؤمنين والصحابة: إذ جاءوكم من فوقكم. شوف الوصف: ومن أسفل منكم، وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر. لا، وحتى كأن الإيمان شوية يهتز: وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون. كل ما زاد إيمان المؤمن يزيد ابتلاؤه، وهم إيمان الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. لكن مع هذا صابرين مع النبي صلى الله عليه وسلم، ومع هذا الحصار ومع هذا البلاء ثقة بالله عز وجل، وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. المعركة سببها ومن ألب وجمع هذه القبائل هم اليهود. وهنا يتبين لنا عداء اليهود للمسلمين الأبدي الأزلي. لماذا؟
أصلا لأنه هم أصلا يعرفون بأن النبي صلى الله عليه وسلم حق والدين حق، الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبنائهم. لكن لماذا كل هذا الحرب؟ حسد من عند أنفسهم وكبر، لأنهم كانوا يتمنون هذا النبي وخاتم الأنبياء الذي ذكر في كتبهم أن يكون منهم، لكن الله سبحانه وتعالى جعله من العرب. لا، والعجيب أنهم إيش كانوا يعني عايشين بسلام داخل مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحميين من النبي صلى الله عليه وسلم، وبينهم وعهود ومواثيق لكن ينقضونها. هذا منهج اليهود. لكن من المغازي الجميلة في المعركة أن النبي صلى الله عليه وسلم متواضع، الله اللهم صل وسلم عليه، مع مكانته متواضع، يحفر معهم الخندق، القائد الأعلى ينزل معهم ويحفر، يعني ما ادري ايش اسمه هذا الكرايك، ايوه، ويدك الصخور ويحفر، وتجد الصحابه مع حفرهم رابطين على بطونهم ايش؟ الحجر، والنبي صلى الله عليه وسلم الحجرين من شده الجوع، ويحفر مع الصحابه ويقول الله اكبر فتحت فارس. الان هم في حصار والنبي صلى الله عليه وسلم يكبر. هذا من التفاؤل. يعني لا يعني شوف على قضيه التفاؤل، يعني لما تكلمت ابو تميم في البدايه ان شلون احنا الان في التكالب يعني فعلا يحسون الناس انه يقول شنو المسلمين في كل بلد في كل كذا هذا حالهم، هالتكالب هذا. شوف لو يجيك واحد الان يتفائل تقول انت صاحي ولا مو صاحي، لكن النبي صلى الله عليه وسلم التفاؤل مو في اي وقت، تفاؤل في ظل الازمات. ازمه الآن أمة مجتمعة تبغى تقتل الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة وتهدم المدينة وتنهي الدعوة الإسلامية. لا، وغيرنا أمة مجتمعة يعني تطويق يعني لمنطقة واحدة. العجيب يا أخوان في تغريدة قرأتها عجبتني، قال هذا الإسلام عجيب، إذا تركوه امتد، لا إله، وإذا حاربوه اشتد. يا سلام، سبحان الله. نحتاج إلى التفاؤل والله، بالذات في هذا الوقت نحتاج إلى التفاؤل، وإنما تمر به الأمة مرحلة تمحيص، وأن الله سبحانه وتعالى يهيئ الإسلام والمسلمين لفجر جديد ولخير عظيم سينبثق بإذن الله عز وجل. ولذلك أختم في هذا المغزى اللي هو كان حال النبي صلى الله عليه وسلم وكثرة دعائه: اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ الله عز وجل يقول: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. بما إننا على وقت غروب الشمس وفي هذا المساء، آية تذكرتها الآن. قول الله عز وجل في هذا الجزء: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله سبحانه وتعالى أثنى في هذا الجزء على رجال بصفة عظيمة، وهي صفة الصدق. فقال الله سبحانه وتعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. نحتاج أن نصدق الله جل في علاه. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى. نلقاكم قريبا في حلقة جديدة. حتى ذلكم الحين لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرة.